مريم كانت قاعدة بتلعب مع ابنها، فجأة بوم، البيبي ضربها على وشها بإيده الصغيرة. مريم وقفت مصدومة وبصت له باستغراب، هو لسه بيبي بس الضربة دي وجعتني. وبعد ما الموضوع بقى يتكرر قررت تدور وتسأل، واكتشفت ان الأطفال في السن ده مش بيكونوا عدوانيين، لكنهم بيعبروا عن مشاعرهم بالطريقة اللي يعرفوها، لأنهم لسه مش بيعرفوا يتكلموا كويس. يعني لما يكون متضايق او مش عارف يوصل اللي جواه ممكن يعبر عن ده بالضرب. طب الحل اسيبه يضربني؟ لا طبعا. مريم بدأت تجرب شوية خطوات وساعدتها جدا. فلو بتعاني من نفس المشكلة جربيها وشوفي الفرق بنفسك. لازم تكوني هادية وما تصرخيش او تردي الضربة، لان الطفل هيقلدك وهيفهم ان العنف هو الحل. امسكي ايده بلطف وقولي له بحزم وهدوء، احنا ما بنضربش، الضرب بيوجع. ساعديه يعبر عن مشاعره بكلمات بسيطة زي انت زعلان؟ قول ماما انا زعلان. شجعيه على التصرفات الصح، يعني لما يلمسك بحنية او يحضنك شجعيه بكلمة حلوة. لاحظي امتى بيضرب، لانه ممكن يكون جعان، متضايق او محتاج اهتمام، وبكده هتقدري تعملي له الحاجة اللي محتاجها. لو بتمري بنفس المشكلة جربي الخطوات دي واستني الفيديو الجاي عن تحدي جديد في رحلة الأمومة.